السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة كثير ناس سألوني عنها، اللي هي فطائر السبانخ. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا مع بعض نشوف المقادير. نحتاج 6 أكواب من الطحين لكامل استعمالات منخلين، طبعا دائما طحين منخل. في عندي كاستين تقريبا وربع من المية الدافية الفاترة، وعندي كاسة من الحليب الفاتر، نص كاسة من زيت نباتي أو فيك تستعملي زيت زيتون، معلقة ونص كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، معلقة صغيرة من الملح. هذه هي كل مكونات العجينة اللي بنحتاجها لعجينتنا. تعالوا مع بعض نعمل العجينة وخليكم معي. بالعجانة حطيت 6 أكواب من الطحين. هلا بندير كل النواشف تبعنا اللي هو الملح، الخميرة والسكر. بدنا ندير السكر تبعنا. هلا بنشغل عليهم العجانة بس عشان يختلطوا مع بعض منيح، وبعدين بندير الزيت. هلا بنضيف عليهم الزيت النباتي تبعنا. بعد ما درنا الزيت بدي انا اشغل العجانة شوي عشان الطحين كله يتلبس الزيت، وبعدين بندير الحليب الفاتر. هلا شلت هذا الشبك اللي احنا كنا نخلط فيه. هلا الطحين تبعنا تلبس كل الزيت. هلا بدي اشغل عليها واضيف الحليب شوي شوي دافي. هلا بنضيف المية الفاترة شوي شوي. انا هون عندي كوبين وشوي، بدي اشوف قديش تاخذ مني على حسب طحين. هلا بدي اشغل عليها 5 دقايق لحد ما تعجن منيح منيح، وبعدين بورجيكم كيف صارت. هيا بعد ما عجنت 5 دقايق، شايفين كيف العجينة تبعتنا؟ هيا العجينة تبعتنا، شايفين كيف شكلها؟ هلا بدي اغطيها 5 دقايق وارجع تاني ارد اعجنها 3 دقايق. هلا بعد ما مر 5 دقايق، هلا بدنا نرد نعجنها كمان 3 دقايق. هاي العملية بتخليها تتشرب السوائل اللي فيها، وهيك بتجمد معنا شوي. هلا بدنا نشغل عليها 3 دقايق وبعدين نوقف. خلاص هيك كملت 3 دقايق معنا. هلا بنحط في ايدينا شوية زيت عشان ما تلزق، نقيمها. شايفين العجينة كيف؟ أنا هيك بدي إياها. هي صارت مطاطية وطرية كتير. هلا بندهن شوية زيت نباتي ونحط فيه عجينتنا. هي بنخليها تخمر 1.5 ساعة. بعد 1.5 ساعة برجع لكم وورجيكم كيف بدنا نعملها. هلا بدي اروح احطها هلا بمكان دافي 1.5 ساعة واخليها. بدي هلا اروح نعمل سبانخ مع بعض. لحشوة السبانخ انا بحتاج ل6 كاسات طحين، 4 ربطات صغار من السبانخ فرمته خشن زي هيك، فيك تستعملي فروزن وفرمت 2 حبتين بصل متوسط فرم ناعم. شايفين كيف؟ هلا بدنا كيف ننعمه. انا ما بسوي السبانخ على النار، انا بستعمله ني في ني. هلا بحط له معلقة كبيرة من الملح، وهلا بدي افرمه قدامكم بايدي
هاي العملية بتخليه انه يطرى يدبل معانا، ونفس الوقت البصل نفس الشيء وينزل كل المية اللي فيه عشان ما يطلعناش مية في العجينة وتنفتح معانا. هلا نضلنا نفركه هيك لحد ما يدبل، وبعدين بنضيف عليه المكونات الثانية. يعني هيك سبانخ لما نخليهم نيف بحس انه فيهم فوائد اكثر ما ان احنا نطبخه على النار. طبعا حتى على النار طيب، بس يعني انا بحبه هيك نيف. انا حضلي امعك في السبانخ لحد ما يدبل وبرجع لكم. هيو بعد ما معكته بايدي شايفين نزل مية كتير من السبانخ. هلا اذا بدك انت تفرزي السبانخ، اورجيكم طريقة انا كيف بفرز السبانخ. لو حابة تفرزيه بس ما تضيفي عليه البصل، بتقطعيه خشن زي ما انا عملته، وبتحطي عليه شوية ملح بسيطة، وتمعكيه بايديك تعصريه لحد ما ينزل، شفتي كل المية اللي جوا، وبعدين تحسيه يعني نشف المي، بعدين تعبيه باكيتات وتحطيه بالفريزر. هلا بدنا نضيف عليه عصير ليمونتين. عندي هون ربع كاس زيت زيتون، معلقتين كبار من السماق. هون عندي نص معلقة صغيرة من الفلفل مجروش حار، وعندي ربع معلقة من الفلفل الأسود، وعندي بهار مشكل معلقة صغيرة. هذا بهار فلسطيني، فيك تستعملي بهار يعني مشكل أو 7 بهارات اللي هو بس ما تكتري. طبعا متوفر في كل المحلات العربية. هلا كمان نخلطهم مع بعض ونخليهم بالمصفاية، الزيت والليمون، بس ما نفركهم شوي لانه هم هيك حينزلوا السبانخ، حتنزل ميتها. بهيك خلصنا السبانخ تبعنا. هلا بدي احطه على جنب ينزل كمان مية، وهلا بدي اجيب العجينة وارجيكم كيف بدنا نطبقهم مع بعض. خليكم معي لا تروحوا. هي بعد ما مرت ساعة ونص، هي كيف شايفين العجينة كيف خمرت معانا. هلا بدنا نقطعها قطع كرات على حسب الشكل اللي بدك اياه، بدك اياه صغير بدك اياه كبير، بس انا بحب اعمل معجنات السبانخ بالذات بحب اكبرهم. شايفين العجين كيف مقطراها. هلا انا بدي ادير طحين هون، وبدي اصفط الكرات تبعي. وهلا بدنا نقطع العجينة تبعتنا. شايفين كيف ما احلاها. هيك انا بدي اكبر كرات شوي. هيا وبنحط هون. هيا بعد ما عملناها كرات مع بعض، هلا بدي امدها بطحين. بدنا نمد اول وحده، شايفين بدي امدها. فيكي تمديها بايديكي او فيكي يعني تستعملي الشوبر. لازم تحطي الطحين عشان ما تلزق معاكي. حاولي على قد ما تقدري انك تخليها دائرة. هلا بدنا نحط معلقة كبيرة من الحشوة. شايفين الحشوة تبعتنا كيف دبلت. نضيف كمان شوية صغيرة. انا بحب كتير احط فيها حشوة كتير بتطلع اطيب، يعني بناكل سبانخ مش ناكل عجين. هلا اهم اشي ما نوصل عشان ما تفتح معانا في الفرن. لازم لما نطويها يكونوا ايدينا يعني ناشفين، انه ما يوصل
ما نبل العجينة بالسبانخ. هاي شايفين هيك جاهزة معانا. هاي الأولى. هي بعد ما خلصنا كل الصينية، هلا بدي ادهنها زيت زيتون من الوش. هذا بعطيها قرمشة وبعدين ادخلها الفرن. هلا انا حميت الفرن قبل ربع ساعة على 400 فahrenheit. 400 فahrenheit. بدي ادخلها الفرن، احطها على الرف التحتاني وما بدي افتح عليها اول 10 دقايق، اخلي الفرن عليها مسكر. بعدين افتح وافحصها، اذا تحمرت من الجناب برفعها وبحطها تحت الشواية، بفتح على الشواية يا دوب تتحمر واطلعها. هلا برجع لكم بورجيكم كيف شكلها. وهي الفطاير تبعنا بعد ما جهزت، شايفين كيف شكلها تحمرت منيح. اخذت معي تقريبا 18 دقيقة. زي ما قلت لكم اول مرة لما خليتها 10 دقايق فحصتها لقيتها تحمرت. هيها من تحت شايفين كيف تحمرت معانا. هيها شايفين ما انفتحت زي ما قلت لكم، هي ضلت مسكرة. الريحة كتير طيبة. هلا بدي ارجع لكم، خليكم معي لا تروحوا، اكمل الصواني اللي ضايلين معي وبرجعكم برجيكم كيف شكلها. وهي السبانخ تبعنا بعد ما جهزوا. شفتوا كيف عجننا العجينة مع بعض وكيف عملنا حشوة السبانخ. إذا طبقتوا الوصفة زي ما أنا ورجيتكم إياها إن شاء الله بيطلعوا أحلى فطاير سبانخ. تعالوا مع بعض نفتح واحدة ونشوف كيف شكلها. شفتوا محمرين من برا وطريين من جوا. هاي كتير سخنة. شايفين كيف شكلها بتشاهي، والريحة ما بقولكم. إن شاء الله تجربوها وتقولوا لي رأيكم. إذا أول مرة بتشوفوا الفيديو وتفرجوا على قناتي، أتمنى تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا على متابعتكم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. لا تنسوني باللايك وبالاشتراك والشير مع الأصدقاء، وشكرا على متابعتكم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.